بسم الله الرحمن الرحيم. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه عالم الغيب فلا يظهر أحدا. فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم ما شاء الله وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء
ما شاء الله ما شاء الله. ليعلم أن قد بلغ رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. وأحصى كل شيء عددا. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Acak nama da geldi. Manga. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. سبحان الله. ما شاء الله. يا أيها المزمل يا أيها المزمل أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. أو زد عليه رتل القرآن ترتيلا. ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. ما شاء الله ما شاء الله. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك وتبتل إليه وتبتل إليه وتبتل إليه وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب حبيب الرحمن درخواستي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت
وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. حبيب الرحمن الخاصي مولانا مولوی اعظم مولانا اجتماع جامع عبد الله بن مسعود نعرہ تکبیر مصری کنا مصری کنا مصری کنا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم إنه لقول رسول كريم صدق الله